في la clinique اكيا فكير دا والو تشوغال غرا اما دواكيا اما دويضرين اتخدم ان شاء الله يودوار كار. ويطول ربي في عمري باش نزيد نخدم على بلادي اكثر، نزيد نمد بلادي اكثر ما مديت، ونعاون الناس اللي راهم يستناو فيا باش نعاونهم، لان الموزعين تاعي، المربيين تاعي، العمال تاعي، يعني كاع يحتاجوني، بلادي كاع تحتاجني، لان انا واحد من الانسان بلا ما نشكر روحي، انسان صالح تحتاجني البلاد، حتى مانيش يعني في الدولة ولا حاجة، لكن نعاون في الدولة، نعاون بزاف الناس، والناس كاع يحبوني ويدعوا لي كاع بالخير. انا تبعت كلام الرسول، نسري الدواء بالصدقة.